من الشعر حكمة. الشدائد والنوازل شفع، أم للمنايا إن أتت ما يدفع؟ هل للصحيح إذا اعتلته يضرد من مسعف أو منجد قد ينفع؟ هل للهموم وفي المآسي من إذا حلت به ولا فرارا يقلع؟ هل في الحياة حلاوة إن نالها عبد حقير هل تراه سيشبع؟ هل للسرور وللسعادة متجر ومنابع كي يستقيها الرضع؟ ظلم وجرم واستباح محارم ومجازر بين البلاد توزع، مرض وفقر وافتقاد أحبة، والبعض لاه في المكاسب يطمع، قتل وتشريد وسلب كرامة، ومقابر غصت بموتى تترع، وتراب أرض يرتوي بدمائنا لم يستسخ بقهره يتجرع، وتراب أرض يرتوي بدمائنا لم يستسخ بقهره يتجرع، وعيون ماء قد تغير لونها، قد أصبحت بدماء أهلي تنبع، وأنين حقلي تستثار سفور، إن هب ريح في الأصائل يفجع، أطفالنا قتلت أمام عيونكم، ومجازر بمجازر قد أتبع، تكلى وأرملة وطفل يتم، عين مسهدة وعين تدمع، صرخات قومي في الأثير تهزه، حتى الأصم لصوتهم بات يسمع، زاد التفنن في استباح دمائنا، واستحدث الجزار جرما أبشع، جرذ تأسد لن يدوم قناعه، وستكشف الأيام ما كان يزرع، ما عاد قتل في بلادي مؤلم، ما عاد جرح غير جرحك موجع، لا نشتكي من ظلم طاغ وإنما نشكو من الأحباب صمتا أفضع، في كل يوم كم شهيد يزف شهداؤنا وإلى الجنان نشيع، اليوم ودعنا الشهيد بعلمنا أن المشيع بعده سيودع، وأعيش في تلك الجبال وأحتمي من فوق طائرة وحولي مدفع، والحر والبرد الشديد محاصري، لكن صبري صامد لا يجزع، فعزيمتي مثل الجبال صلادة، وعقيدتي بين الخلائق تصدع، وسلاحي التوحيد ليس يناله حقد الطغاة ولا لظلم يخضع، أنا مسلم والفخر أني مسلم، والفخر أني في صلاتي أركع، أسلمت للحي الجليل وليس لي غير الجنان يطيب فيها المرتع. استنبئ التاريخ عن أمجادنا سيجيب عنها، والمآقي تدمع، الظلم لملم شمله من حولنا، وقتاة أمتنا ألا يتجمع؟ ضاعت مهابته التي كانت له في قلب أعداء وكانت ترتع، حتى المساجد هدكت حرماتها، قد دنست بأذى المجوس جوامع، يا مسلمون استيقظوا لهم، إن المساجد في الدجى تتوجع، والمسجد الأقصى يئن بأسره، ضيعتموه فما سواه أضيع، سيروا بهدي نبيكم وتبينوا بصمودكم فجر الهداية يسطع، يا ساعة الصفر ها قد حان موعدك، تأتي كلمح البرق بل هي أسرع، يا ساعة الصفر ها قد حان موعدك، تأتي كلمح البرق بل هي أسرع، الله أكبر في الجهاد تهزه، الله أكبر في الجوامع ترفع، يا جيشنا الحر الأبي تحية، احفظ كرامتنا فأنت الأشجع، سطر صحائف مجدنا واكتب لنا ضربا من الأمثال وهو الأروع، محك جلدك مثل ظفرك أيقنة، فيها الشعوب تكاتفت وتجمعوا، لا تنسوا الله القدير فإنه رب عظيم للنوازل يرفع، يا أمتي لا تيأسي لركودنا، عهدت ربي أنني لا أرجع، بشراكم نصر قريب وعده ما دامت الشمس البهية تطفى.